العزوفات تنبض للمرة التاسعة إذن على إيقاعات العالم، وتنفتح بذلك على ثقافات القارات الخمس بمشاركة 50 بلدا في مهرجانها. مرحبا بكم في موازين 2010. مرحبا بالناس ديال النهضة، مرحبا بعشاق الأغنية العربية، عشاق الطرب والفن الأصيل. الليلة نفتتح وإياكم إذن دورة المهرجان التاسعة مع ملاك الطرب العربي، فنانة استثنائية في كل ما تملك وفي كل ما تقدم، صوت، أداء، حضور وثقافة، محبوبة لكل ما في صوتها من تميز ولكل ما في فنها من رقي. غنت للعديد من الشعراء والملحنين الكبار وأمام العديد من الرؤساء والجماهير. هي اليوم سعيدة جدا للقاء الجمهور المغربي، جمهور موازين، الفنانة ماجدة الرومي. قبل استقبالها مهرجان موازين وعدكم بفائز في كل سهرة من سهرته. تتحرك لها. ها؟ موجود. موجود. ايش؟